صدورنا ويسر أمورنا في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من أعماله الصالحين، ويدخلنا في عباده الشاكرين، ويفتح علينا فتوح العارفين، ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، ويوفينا شر إبليس وجنوده من الجن والإنس وشر الظالمين، ويغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، وارزقنا برهما في الحياة الدنيا وبعد الممات، وارزقنا زيارة الحرمين في كل سنة، ورزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا واسعا من غير دعم ولا مشقة ولا خير، وبنيتك بكل خير ودفع كل محنة وبعض وفتنة وضيق، وقوة الإيمان واليقين والرضا والتسليم، وحفظ القرآن العظيم والعمل بما علمنا والإخلاص فيه وقبوله، وحصول البركة والعافية الشاملة الكاملة، ومحبة الصالحين والأيتام والفقراء والمساكين، وبنية الراحة عند الموت والعفو عند الحساب، والوفاة على حسن الخاتمة، الفتاة على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأزواجه وذريته وأهل بيته وأمثاله وأزهاره، ثم إلى أرواح الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والأئمة المجتهدين والعلماء العاملين، خصوصا روح سيدنا محمد الله احمد بن عيسى وسيدنا الباقي المقدم محمد علي بعلوي، ثم الى روح الشيخ الكبير الحاج عبد الرحمن بن محمد السقاف والشيخ علي بن ابي بكر السكران، ثم الى روح ابي بكر بن سالم وابي بكر بن عبد الله العنزه، ثم الى روح سيدنا دب الانفاس ابي عمر بن عبد الرحمن الابطال والشيخ علي بن عبد الله بارس، ثم الى روح سيدنا دب الارشاد وبث العباد بلاد الحاج عبد الله بن علوي الحداد، ثم الى روح صاحب المشهد الحاج علي بن حسن العباس والحاج عمر بن سقاف السقاف والحبيب احمد بن حسن العباس، ثم الى روح جدنا الحبيب احمد بن الكافي بن علي بن عمر بن سقاف السقاف، وابنه صاحب التوازن للكرامات والعفاف سيد الوالد الحبيب عبد الرحمن بن احمد السقاف، واخوانهم جميع واصولهم وفراعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم عن درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وبركاتهم وإبدالهم في الدين والدنيا والآخرة، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا والمعلمين في الدين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.